بكم في المناظرة اليومية. بعد أكثر من 10 سنوات من التكتم والضبابية، اعترفت إسرائيل رسميا اليوم بقصفها مفاعل نووي سوري في محافظة دير الزور بغارة جوية عام 2007 خلال ولاية رئيس الوزراء الإسرائيلي أهود أولمرت، حيث رفعت إسرائيل السرية عن مقاطع فيديو وتسجيلات من الهجوم. هذا وقال وزير الأمن الإسرائيلي أفيغدور ليبرمان أن على الجميع في الشرق الأوسط استيعاب الدرس من الضربة الإسرائيلية للمفاعل السوري. وبدوره قال رئيس هيئة الأركان العامة في الجيش الإسرائيلي جادي أيزنكوت أن الرسالة من الهجوم هي أن دولة إسرائيل لن تسمح ببناء قدرات تهدد وجودها. ويتزامن هذا الاعتراف مع تحذيرات إسرائيلية من الخطر القادم من طهران. عندما تتأملون المشهد السوري اليوم، تخيلوا أن هناك مفاعلا نوويا في سوريا. هذا ما يدور من حديث في أروقة المؤسسة الأمنية الإسرائيلية بعد مضي 10 سنوات على عملية العزف الهادئ خارج الصندوق التي دمر خلالها سلاح الجو الإسرائيلي المفاعل النووي بسوريا. عندما نطقت أجهزة اللاسلكي بكلمة السر أريزونا، تنفس كل من تواجد في غرفة العمليات الصعداء. نهاية عام 2004 أثمرت جهود استخباراتية إسرائيلية عن اكتشاف مفاعل نووي في مراحل بناء متقدمة في منطقة دير الزور شمالية دمشق. جاءني ضابط رفيع المستوى من الاستخبارات العسكرية وأطلعني على موقع بالغ الأهمية تم اكتشافه في سوريا. في آذار مارس 2007 أوعز رئيس الوزراء آنذاك إيهود أولمرت للجيش الإسرائيلي بالاستعداد استخباريا وعملياتيا وتكنولوجيا لإزالة التهديد النووي عن دولة إسرائيل. أدركنا جميعا أن كشف سر العملية قد يؤدي إلى وضع يتم فيه تنشيط المفاعل قبل الوقت المحدد، وبعد تنشيطه لن نتمكن من مهاجمته. قام الجيش بالاستعدادات لضرب المفاعل بشكل دقيق ونوعي، مع اتخاذ الخطوات لمنع تدهور الأوضاع نحو الحرب وحسمها لو فرضت على إسرائيل. كانت قصة الغلا في تعديل البرنامج التدريبي في القيادة استعدادا لحرب قادمة في صيف 2007. استمرت التحضيرات للعملية 6 أشهر، حيث كان المحور الأصعب هو إعداد سلاح الجو للحرب بعد عام من نشوب حرب لبنان الثانية، وكل هذا يحدث تحت غطاء قصة الغلاف. أعين طيار واحد فقط في كل سرب كرجل الاتصال. كشفت وجهة العملية لبقية الطيارين قبل بضع ساعات من انطلاقها. مع الوقت أصبحت الخطة أكثر تطورا وأكثر تعقيدا من أجل الوصول للنتيجة النهائية دون التسبب باندلاع حرب. في صيف العام 2007 جمعت قادة القيادة الشمالية. قلت أنه سيكون هناك هجوم كبير خلال 24 إلى 48 ساعة القادمة، ومن المرجح أن يؤدي إلى حرب. أولا وقبل كل شيء ينتابك شعور بسعادة لا توصف. في الليلة بين 5 و6 من أيلول سبتمبر 2007 أغارت مقاتلات سلاح الجو الإسرائيلي على دير الزور لتدمر المفاعل النووي الثاني في الشرق الأوسط، وتحيد بذلك تهديدا وجوديا آخرا عليها. ولنقاش هذا الموضوع معي في الاستوديو الدكتور حسن مرج، خبير في الشأن السوري، وأيضا دكتور روفين بيركو، باحث ومحلل سياسي إسرائيلي وكاتب في صحيفة إسرائيل اليوم. مرحبا بك. أبدأ معك من الصمت السوري على هذا النشر في إسرائيل، كيف تقرأناه؟ أذكر أنه من خطط لهذه العملية يعني كان أسس العملية لأن لا يكون هناك ردة فعل لا بالأقوال ولا بالأعمال، ولذلك كان تم كتمان كل عملية من أولها إلى آخرها. بالأساس أيضا الجدير بالذكر أنه حتى في الحكم السوري القليل كانوا يعرفوا عن المفاعل النووية عندما تأسست وبنيت، ولذلك كان من السهل على النظام السوري أن يتجاهل ما حصل، وهذا كان من أسس التخطيط في أول ما بدأ. نعم، وربما أمر آخر تحدث عنه أحد الرجال الأمنيين اليوم، بأنه بالرغم من هذا الإنجاز الإسرائيلي إلا أن الخطورة في الأمر بأن النظام السوري نجح
للوصول إلى مفاعل نووي حقيقي من مساعدة كوريا الشمالية، وحتى إسرائيل في البداية لم تكتشف هذا الأمر. هذا صحيح، والاعتراف بالذنب فضيلة. بالدرجة الأولى يعني كانت كل المؤسسات الاستخباراتية الإسرائيلية اعترفت أنها فشلت في المراحل الأولى من اكتشاف المفاعل النووية عندما بدأت المبادرة في الحصول على سلاح نووي سوري. هذا من ناحية. من ناحية ثانية، عندما يعني مسيرة اكتشاف هذا الموضوع صارت نتيجة عمل مبرمج في شعبة المخابرات الإسرائيلية أمان، عندما كان هناك ضابط صغير نسبيا برتبة رائد الذي بدأ في تحقيق المعطيات البسيطة اللي وصلت له، وعمل مستند أو وثيقة ابتدائية للبحث، وهذا ما يعني سبب لتطوير الجهود الاستخباراتية التي تمت بنجاح من قبل الموساد. وكيف حصلت هذه؟ عندما بدأت المخابرات الإسرائيلية أو الاستخبارات الإسرائيلية أن تبحث عن سلاح نووي في ليبيا الذي كان أيضا فشل إسرائيلي آنذاك. ويعني من لا يعمل لا يفشل وثم لا ينجح. نعم. وهذا اللي حصل. بذات السؤال، كيف تقرأ هذا الصمت السوري يعني اليوم ليس ب 2007؟ نعم، إن كان بال 2007 أو حتى اليوم، إن دل هذا الموضوع لربما لو يعني بدي أقرأ أفكار المواطن السوري أو الحكومة السورية، لربما أنه من الأصل لم يكن هناك أي مفاعل نووية في تلك المنطقة. وكما صرح أو بعض وسائل الإعلام التي تحدثت عن في أثناء القصف الذي تم في 2007 أن هناك كانت مزرعة من الدجاج أو لتربية الدواجن، والمنطقة معروفة في تلك المنطقة المحيطة في المنطقة التي قصفت أن هناك يربون الدواجن. فإذا كان هناك صمت، أعتقد أنه يمكن ربما أنه لا صحة في هذه المعلومات التي تنشر اليوم، أو أنه سوريا لا تريد الاعتراف أنه كان لديها إمكانية للوصول إلى مفاعل نووية أو كان لديها خطة بإنشاء هذه المفاعل. وهذا يريح لربما اليوم الحكومة السورية، لأنه نحن نعرف الأعداء الغربي هم يعني ينطرون ذريعة بسيطة، إن كانت من ناحية 2 جرام كيماوي أو كلور أو يعني أي سبب يريدين. ولا تتوقع رد سوري؟ لا أتوقع أنه يكون رد سوري. وبهذه الآونة يعني سوريا اليوم انشغالها نحن بنعرف، واولوياتها هي تطهير ما تبقى من الغوطه، تطهير ما تبقى من المناطق السوريه لربما. وانا باعتقادي عدم الرد يعني هو دليل القوه لدى الحكومه السوريه وادانه الى اسرائيل. اسرائيل يعني اليوم تعترف باعتدائها على الشرعيه السوريه، تعترف باعتدائها على القصف الذي تم، وربما كان هناك ايضا من كان قائد سلاح الطيران عندما قال قصفنا اكثر من 100 مره في سوريا. اسرائيل اليوم تعترف في انخراطها في الدعم الى الفصائل الارهابيه على الاراضي السوريه. اسرائيل اليوم تعترف انها كانت لها ضلع وما زالت لغايه اليوم هي تدعم بعض الفصائل الارهابيه، ولربما ايضا كان لها مستشارين في بعض المناطق كما كنا نسمع من بعض وسائل الاعلام ان هناك اسرائيليين متواجدين في شرقي حلب ومتواجدين في دير الزور ومتواجدين في الرقه ومتواجدين يعني ربما كان في حين نقول انه هذا هراء. اليوم بعد هذا الاعتراف الصريح من الحكومة الإسرائيلية وخاصة وزارة الدفاع الإسرائيلية، يعني نستطيع أن نقول ونصدق كل ما ينشر وما يقال بالنسبة للتدخل الفعلي لإسرائيل على الأراضي السورية وخاصة في الأزمة. نعم دكتور روفن، ربما كما ذكر، هل ترى إشكالية لإسرائيل بالنسبة لهذا النشر؟ أنه نشر الأنباء هذه بأن قامت جدير بذكر أنه لو أرادت إسرائيل أن تتدخل في سوريا وتؤثر على نتائج القتال هنالك لكان قامت بذلك
من قديم الزمن عندما كان الأسد على وشك الانهيار، ولم تقم بذلك لأن إسرائيل السورية من كل الحدود كانت موجودة سواء الأردن أو تركيا، وتم علاج كل الإرهابيين في المستشفيات الإسرائيلية. فيعني هذا شيء يعني يكون من التياسي أن إسرائيل تتدخل في تلك الفترة، ولكن عندما فشلت كل الأوراق وفشلت إسرائيل وأمريكا وحلفائها فيما كان يخطط ويراهن على سوريا، فالآن يلجأوا إلى التصريح وبشكل علني. أما بالنسبة لسؤالك، أنا أعتقد من كل هذا الصرح اليوم، التصريح الذي حصل اليوم بالنسبة ل قصف المفاعل النووية، هي يعني أي رسالة ممكن أن نوجه إلى إيران؟ أي رسالة؟ هل إيران سوف تخاف من هذا القصف؟ هل إسرائيل كان في أمكانها أن تقصف المفاعل النووية الإيرانية ولم تفعل ذلك؟ هل أنه اليوم إيران سوف توقف صناعتها للصواريخ البالستية؟ طبعا لا، بالعكس، أنا برأيي هذا صح، بالعكس هو يعطي الجرأة أكثر والمزيد من الصناعات العسكرية الإيرانية، المزيد من التحضيرات العسكرية الإيرانية للدفاع عن نفسها، لأن طالما كانت يعني صارت مهددة من قبل أمريكا ومن قبل إسرائيل ومن قبل الناتو ومن قبل العديد من الدول، فهذا يجعلك تتهيأ بشكل أكبر وتتوسع بشكل أكثر، وصناعاتك أيضا تتطور بشكل ملائم لرد العدوان أي كان من نوعه. أما أنا باعتقادي ما حصل اليوم هي رسالة لرد المعنوية العسكرية لسلاح الجو الإسرائيلي. يعني أرادت إسرائيل بعد أن فشلت بالحرب 2006، بعد أن فشلت في حروبها مع غزة، وبعد أن فشلت في القصف الأخير على سوريا وفضحت بعد إسقاط الطائرة، أرادت رفع المعنويات للمواطن الإسرائيلي، رفع المعنويات إلى الجيش الإسرائيلي، رفع المعنويات إلى سلاح الجو الإسرائيلي وما يستطيع أن يفعله. هذه الرسالة التي أنا أستطيع أن أقرأها بشكل واضح. هذا ما يريده اليوم يعني الجيش بالنسبة للشعب الإسرائيلي وطمأنة الشعب الإسرائيلي. طالما ذكر هنا حرب 2006، في طول طوال الحروب مع الجيش السوري التي تدخل أيضا في لبنان، أبيد سلاح الجو السوري كليا، فليس هناك أي ضرورة لتطوير سمعة أو منظر سلاح الجو الإسرائيلي. أثبت قدراته، وهناك من يشير إلى الطائرات السورية الموجودة اليوم. هناك من يشير إلى سقوط الطائرة الإسرائيلية في الهجوم الأخير، عندما دخلت هناك يعني طيارة بدون طيار إيرانية إلى منطقة إسرائيل. نعم، سقطت طيارة قتالية إسرائيلية، ولكن بعد سقوطها، ولا يهمنا الآن إيش هي الأسباب. الموضوع الأخير المهم هنا أنه الاجتياح التي توالى هذا السقوط كان يشمل عشرات الهجومات من طائرات إسرائيلية، وقد يحصل أنه تسقط طائرة. ليس هذا هو مش السبب. يعني سلاح الجو الإسرائيلي والجيش الإسرائيلي لو كان ضعيف لا استغلوا هؤلاء الفرصة وهجموا علينا. احنا معتمدين كليا على القوى العسكرية ولا نخاف من أحد. هذا من جهة. احنا اتفقنا انه نعطي بين اتفاق. انت تتكلم وانا ارد. لربما كنتم تتغنون تغنون باشياء انتم ليسوا فيها، وعندما يحدث الشيء تبدو بافتعال
افتعال الشرح وكأنما هو لصالحكم. يعني الاعتراف كما تفضلت، الاعتراف بالذنب فضيلي. هناك ضعف في الجيش، هناك ضعف في سلاح الجو، ونحن وتحدثت عن السورية من أبدا. هي الطائرة السورية بتحارب من بداية الأزمة وما زالت تحارب حتى اليوم. روسيا بتحارب. دكتور حسن، السورية هي من حاربت، هي من حاربت. الحديث عليك أن تكون بمصداقية الحكم. تدخل الى المأزق تبلش. انا تدخل المأزق، انت تتحدث. انا هذا يثير الضحك. انت مش بمأزق. احنا انت بمأزق. يد الجيش العربي هي العليا يد العليا في سوريا. دائما انا استقبل هذه التدخلات بنوع السخرية لانك لا تصبر على جوابي، وانت دائما عندما يثيرك جواب يؤلمك سوف تنهض ولا اجاوبك على اجوبتك. لا شيء ولكن انا صبرت. وانا انت تصيح. انا لا اسخر في شيء ولا اسخر منك ايضا. طيب انت كريم. ولا اسخر منك ايضا. كن كريم انت للسخريه، فانت كل ما تعمله هنا في استوديو داعي بس فقط للسخريه. فقط سخريه. انت كل كلامك انت تناقض نفسك الان. انت كل الاعلام الاسرائيلي يتحدث بشيء وانت موجود بوادي اخر. وادي كله سخريه من اول. يعني انا بشكل حضاري وتربوي ارجو لا يوجد لا حضاره ولا تربويه عندما تتحدث في سخريه. انت بتعرف شو الحضاره وشو التربيه. سيدي الفاضل، إذا يعني إحنا فعلا ولن نتدخل في شؤون سوريا. نحن نخلي المرض يفشى بدون تدخل. نعم ساعدنا بعض الكرويين على حدودنا، هناك من الكرويين من كافة الطوائف التي احتاجت مساعدتنا بغية بناء ثقة مع سكان هذه المنطقة. أما بخصوص إيران، شوف السؤال من ولد من البيضة دجاجة ولا الدجاجة البيضة؟ نحن يعني نعلم أنه إيران لها طموحات إقليمية، فنحن مش الوحيدين المهددين. هذا هو غلط من إسرائيل التي عرضت التهديد الإيراني وكأنه موجه فقط إليها. كل الدول العربية السنية موجودة تحت التهديد الامتدادي الإيراني الإمبريالي. فلذلك الرد كل إيران بدأت بالتهيئات النووية والصواريخ بدون أن يكون لها أي عدو. إيران مطوقة بدول لا تهددها فعلا، ولكن عندما بدأت إيران بتعمير قواتها الصاروخية والنووية وامتدادها الفعلي في المناطق العربية السنية وتهدد أيضا إسرائيل، فاللعبة بدأت تكون مش إسرائيل لحالها، وسوف يأتي الرد وهو مش رد إسرائيلي. وكل من يبني على تحرير إيراني عظيم يوما يأتي. فالنموذج اللي حصل في سوريا أحسن إثبات على جدية النوايا الإسرائيلية. لكن نقطة أخرى بالنسبة للقدرات العسكرية الإسرائيلية والقدرات الاستخباراتية الإسرائيلية، وأنت ذكرت ذلك قبل قليل. دعنا نقول هناك أمران بالنسبة لإسرائيل منذ التسعينات حتى 2007 وبعد ذلك. هناك فشل استخباراتي إسرائيلي واضح، إن كان في ليبيا وحتى في سوريا، ومن جهة أخرى إثبات بأن هذه الدول العربية التي إسرائيل طالما قالت بأنها دول رجعية لا تعي شيء لا تستطيع، في ليبيا كانت مفاعل نووي وفي سوريا كان مفاعل نووي. شوف إسرائيل دولة موجودة في مستنقع من القتل والحرام، يعني مستنقع، وإحنا جنينا حلوة في هذا المستنقع اللي يمتلئ من يوم إلى يوم بالاغتصاب وقتل التفجير مساجد وكنائس، خاصة في دولة سوريا الكبرى والعظيمة التي كل نفسنا أن نكون زيها طبعا بين هلالين. فإذا إسرائيل لها الكثير من التهديدات، ولازم تركز اهتمامها على التهديدات الفورية وبعد كده على التهديدات في الدوائر البعيدة. نعم
ما حصل في ليبيا فجع العالم، وعندما بدأ الأمريكان يتفاوضون مع ليبيا صار هناك صفقة التي ألغت هذا المشروع، ولكن إسرائيل لم تعرف ذلك، ونحن الكثير مما لا نعرفه ونجتهد من أجل معرفته. نعم، بريطانيا تفاوضت مع ليبيا حول أظن أمريكا. بريطانيا تفاوضت مع ليبيا، كانوا في انقطاع مع ليبيا. ذكرت امريكا فيك. يعني انا كثير جدا مبسوط من انسان يعيش في اوهام، وخاصه الاوهام هاي عندما يعني ياتي لينكر حقائق يتحدث عنها الجنرالات الاسرائيليه، حقائق يتحدث عنها الاعلام الاسرائيلي، حقائق يتحدث عنها وزراء واصحاب قرار في الدوله الاسرائيليه، وياتي شخص يجلس في استوديو وينفي كل هذه الامور. يعني هي او انه هو يعيش في اوهام معينه، او انه فعلا ربما هو يمتلك معلومات لم تمتلكها القياده العسكريه الاسرائيليه في دعمها وتسليحها ل7 فصائل ارهابيه بريف القنيطره. هناك صور ووسائل اعلام بالصوت والصوره يعني اثبتوا كيف تدخل المساعدات الى هذا. هناك بالصوت والصوره كيف نتنياهو زار الارهابيين بالمستشفيات. هناك بالصوت والصوره كل الأسلحة والإعلان من تسليح ودعم بالأسلحة للفصائل الإرهابية، وليس فقط بالمال والمواد الغذائية كما تدعي. هناك أيضا معلومات لجمعية إسرائيلية التي كانت تعمل في الداخل السوري إلى أن أوقفت بعد فترة معينة، وقد تحدثت معك في هذا الموضوع. هو يجهل كل هذه الأمور ولا يعرفها. أما بالنسبة لإيران، إيران من حقها كدولة أن تدافع عن نفسها، الدول العربية من حقها أن تدافع عن نفسها. هذه الجنينة الموجودة في منطقة الشرق الأوسط لربما هي من الأعلى، ربما هي موجودة فيها ورود، ولكن من تحتها تعيش في مستنقع أيضا. ونحن نرى الفساد متشرع في المجتمع الإسرائيلي والحكومات والقيادات الإسرائيلية. الوزراء تسجن ورؤساء دولة تسجن، وهو مبسوط يعني انه بيضحك انه شو ايش يعني رئيس حكومه انسجن وطلع من السجن. يعني هذا الفساد هو اصعب من القنبله النوويه المتوجهه. وبالنسبه لموضوع مهم جدا تحت سالت انت بالنسبه للفشل الاستخباراتي الموجود في اسرائيل، ربما تغنت اسرائيل في اذرعها الموساديه والعسكريه والى غيره، ولكن عندما ياتي رئيس جهاز الموساد تمير باردو اليوم ويتحدث عن فشل ذريع في تلك الآونة و4 سنوات، إذا صح ما يدعونه أن هناك كانت مفاعل نووية 4 سنوات هذا المقر موجود، وبالتالي من كشف حقيقة هذا الأمر هو ليس الاستخبارات العسكرية ولكن هو شخص من الموساد عندما تم سحب معلومات من احدى من حسب رئيس الطاقم النووي السوري مكشوف الامر ليس ببعيد. اذا كل ما قلته يثبت ما قلته انا. نعم نحن نفشل في بعض الاماكن، نعم شخص من المخابرات الموساد كشف الامر، هذا صحيح. في فشل الفساد الاسرائيلي وتصليحه هذا اساس وجودنا هنا. دكتور والله يشيد سوريا وتبقى على ما هي الان ان شاء الله. دكتور حسن مرس رئيس الشأن السوري لك. أعزائي المشاهدين نأتي إلى ختام هذه المناظرة اليومية. شكرا لكم على طيب المتابعة وإلى اللقاء.